عامل لك بقى عرض قنبله، عصافير ببلاش، صدقني عصافير ببلاش. تحيات بيتر ام بي جي، بركه لطيور الزينه، النزهه تنجح. حي جميع متابعينا الكرام. كل اللي هتعمله هتعمل لايك ومتابعه لقناه التيك توك، هتكتب 5 دم في الكومنتات، هتعمل 5 مشاركه لاصدقائك، وهتخش السحب عشوائي. هنختار من الكومنتات واحد عشوائي هيكون الفايز معاه بجزء عصافير بالمسقه بالقفص بتاعهم بالاكل بتاعهم ب 350 جنيه بس بدل 500 جنيه. متابعه للقناه، 5 تم في الكومنتات، 5 مشاركه لاصدقائك، وتعالى خش السحب معايا. تحيات بيتر ام بي جي، مبروك على الفائز.